استاذه امل كرم الله، العمود الاساسي في حياه جمعه الجرم، مش الصالون بس، نور الدنيا كلها. مبسوط جدا بزوجك، بنرحب بالاستاذه الشاعره فاطمه الصعيدي، نور الدنيا كلها، الشاعر والصديق والاخ الحبيب استاذ محمد احمد فراج، منور الدنيا كلها، وحبيب قلبي والداعي الاستاذ محمد عطيه، ادبنا الجميل، منورنا حبيبي، كلكم منورني وكلكم على راسي، ومتشكر جدا ليكم. يعني انا مش بعتب دور، ولكن النهارده اخر احتفاليه كلنا بنفرح بيها، فما حدش يزعل مني. في ناس بيبقى غصب عنهم في ظروف مرتبطه، دول عندهم فرح، الناس اللي يروحوا يلحقوا ليلتهم الجميله، ربنا يوفقهم يا رب، فما حدش يزعل من اخوه الصغير بقى. و سنتوا الشارع عشان عنده برضه عيد ميلاد وعايز يحضره، فانا هستاذنكم هيقول كلمه سريعه. اتفضل يا استاذ احمد السندباد، نورنا والله. فين الطور؟ عيد ميلاد طبعا حبيبتي الغاليه الجبار، بس انا ما اقدرش اتاخر عن اخويا الجميل. القلب الطيب، ان في ناس بتبتدي النهارده ترفع للسبب ويستحق والله العظيم، وفي ناس للاسف ندت من غير ذكر الاسماء طبعا، كله بيشوف في النت وبيحصل عليهم، بس هو ليه اللي بيجيبه لنفسه. انا عايزين نبتدي الليله دي بنقول بحب سيد النبي، بحب سيد النبي سيد الكونين، نوره بيملى السماء والورد عبها الدين، والقلب يسمع باسمه تنزل دموع من العين، نفسي ازوره تاني لو همشي على قدمين، يا رب تقبلني تايه انا كنت عاصي سنين، ارحمني اول واخر واغفر يوم الدين، واحميني من كل شر وهواجس الشياطين، والكون فسيح وبراح يا محمد، الكون فسيح يا زيد، واللي يشوف نورك يا محمد عمره ما يبقى حزين. انا زيك فين يا محمد، انا زيك فين، لفيت بلاد الله الواسعه، لفيت شمال ويمين، حبك ملك قلبي صدقني صدقني من غير يمين. ولا زيك فين يا فاطمه، ولا زيك فين يا بنت سيدي وسيد العالمين، لوش يا شيماء وشدوك في شفا للمدحين، سمعينا متعينا امدحي من ابنتين، فات لنا ذكرى جميله اسمها حسن وحسين، يسعوا بين صفا ومروه ويطلعوا الجبل المتين، وطريق الجنه واحد عمره ما كان طريقين، قلبي يا ساكنك محمد مكسبك دنيا ودين. شكرا استاذ سيدنا، بس لما اتكلمت عن الشر والبيس هو انت عليا ليه؟ نعم. قلبه حاسس. انا بقول على كده يا استاذ،